تعالوا اعمل معاكم النهارده حمام محشي بالرز والكبد والقوانص. طعمه خطير يا جماعه، وفي تكايه كده هتشوفوها في الفيديو، بس تابعوا معايا ويلا بينا نبتدي. بصوا بقى، هنعمل بقى محلول النقع بتاعنا. قبل اي حاجه لازم يتنقع الحمام ده مش اقل من 4 ساعات او 6 ساعات، ويا ريت قبلها بليله لان نسبه الزفاره بتبقى عاليه. محلول النقع عباره عن ميه وملح وليمون وعود قرفه وورق لورا، وطبعا بيكون متنضف ويكون مفرغه بين الجلد واللحم زي ما انتم شايفين بظهر المعلقه الصغيره كده. هتفصل ما بينهم، دي طريقه امنه جدا. انا بحب بقى اتبل الحمام قبل ما احشيه ببصلايه كده مدعوكه بالملح والفلفل. اتبل بيه الحمام بقى من جوه وبين الجلد واللحم زي ما انتم شايفين، واسيبه حوالي ساعه او ساعتين لحد ما ابتدي اعمل الخلطه بتاعتي. عندي طاسه على النار، هحط عليها معلقه سمنه كبيره، واكون بشره بصلايه يدوبك تاخد تقليبه كده وتتشوح معايا. انزل عليها بكبد والقوانص بتوع الحمام، طبعا مغسولين ومتنضفين كويس جدا. اشوحهم كده مع البصلايه، انزل بقى عليهم بالتوابل: الملح، فلفل اسود، بهارات فراخ او بهارات لحمه، اي نوع بهارات يكون كويس، كام ورقه كده من ورق اللورا، واهم حاجه في التوابل بتاعتي القرفه، بديهم معلقه صغيره من القرفه وياخدوا برضو تشويحه حلوه. انزل عليهم بكوبايتين من الرز، الاربع حمامات دول بياخدوا كوبايتين من الرز علشان الرز معايا يستوي معايا شويه برضو في الحمام، ما ياخدش معايا سوا كتير. اديله تلت كوبايه ميه سخنه، يتقلبوا كده برضو معايا. والتكايه دي بقى اللي انا قلت لكم عليها في اول الفيديو، انا بحب ادي ريحه الفحم للرز قبل ما احشيه الحمام. يعني ريحه الفحم دي بتودي ريحه طعم الحمام في حته تانية خالص. استنى على الرز لما يبرد خالص، ابتدي احشي الحمام زي ما انتم شايفين بين الجلد واللحم. وطبعا ما بحشيش كتير عشان ما يفرقعش معايا، وابطط كده بايدي، والحته بتاعت الرقبه كده افتحها بين صوابعي وابتدي احشيها زي ما بحشي الممبار. وكل ده وانا ببططه، محشيش الحمام للاخر، عشان لو حشتيه للاخر هيفرقع معاكي. اديله مساحته اني يستوي. وبقفل بقى من ناحيه الرقبه بالخله الخشب، وبرضو الفتحه اللي من تحت دي بدخل فيها الرجلين واقفلها برضو بالخله الخشب. طبعا في الوقت ده انا بكون عندي ميه سخنه على النار، اكون مجهزه ميه سخنه علشان ابتدي اسلق الحمام بتاعي. وطبعا لازم انضفه من بره كويس جدا عشان ميبقاش فيه اي بواقي من الرز. بأمن نفسي طبعا وبقفله كده برضو بالخله الخشب. وده الحمام بعد ما حشيته زي ما انتم شايفين، مش مليان للاخر ومبططه. عامله بقى بوكيه جرنيه للميه او للشوربه بتاعت الحمام: بصل وجزر وطماطم وورق لورا وفلفل اسود حب. واديله كده 10 دقايق يغلي على النار، بعد كده على نار هاديه لمده 45 دقيقه. الحمام كله بياخد 45 دقيقه. 10 دقايق على نار عاليه، بعد كده هدي النار. وطبعا بظبط الملح بتاع الشوربه بتاعتي. ابتدي بقى احمره بعد ما بيطلع او بعد ما بيتسلق. استنى يهدى معايا حوالي ربع ساعه، بعد كده ابتدي احمره زي ما انتم شايفين. ممكن تدهنوه لبن قبل ما تحمروه عشان تاخدوا اللون الحلو اللي انتم شايفينه ده. ايه رايكم بقى في لونه وفي شكله بعد ما طلع؟ لونه خطير وطعمه احلى، وصدقوني التكايه بتاعت الفحميه دي مش هتندموا عليها خالص، هتعتمدوها بعد كده. بصوا بقى شكل الرز من جوه عامل ازاي، مفلفل، ومفيش رزدية خرجت ولا فرقعت ولا اي حاجة، واللحمة معايا مستوي وتمام. يا رب يكون الفيديو عجبكم، يا ريت تعملوا لي بقى لايك وشير للفيديو. وكان معاكم سوسن سليمان. باي باي.